السلام عليكم. إن شاء الله اليوم راح نحكي في شابتر الماسكولوسكيليتال تروما، الضربات التي تصيب الجهاز العضلي الهيكلي، وهو شابتر رقم 16. في عنا injuries of the musculoskeletal system، يعني بعض الإصابات أو الانجريز اللي بتصيب الجهاز الماسكولوسكيليتال. في عندي 4 أنواع، في عنا كونتوجن وسترين وسبرين أو ديسلوكيشن. الكونتوجن هذا عبارة عن ضضة، لما تسمع تقول لك أنا صار أكل ضضة في إيده، هذه هي ضضة اسمها كونتوجن. أنا كنت زمان أفضلها كونتوجن، هي أعتقد الصح كونتوجن. سترين شد العضل، كثير بنسمع والله كنت أشتغل اليوم وصار معي شد عضل، يعني العضلة شدت مش قادر أحركها. 3 سبرين اللي هي القصعة، وهو ماشي قصعة في رجله، وكتير بتصير معنا وأنت ماشي فجأة بتلف رجلك من تحت تنقص أكثر شيء مين اللي هي الفوت من تحت. 4 ديسلوكيشن، المفصل انخلع، صار عنده خلع في المفصل، انخلاع المفصل من مكانه. الكونتوجن هذا عبارة عن ايش؟ سوفت تيشو انجري، اصابة في السوفت تيشو بروديوس باي بلانت تروما او بلانت فورس، ضربة ليست بنتريتنج، لم تخترق الجسم، وانما هي ايش؟ بلانت تروما، ضربة يعني ايش؟ ما صارش فيها يخترق للجسم وصار في نزيف في السوفت تيشو، يعني نزيف داخلي. هذا النزيف يعمل لك بين swallowing تورم وديسكلاريشن وايكيموسيس، لما صار عندك نزيف تحت الجلد او في السوفت تيشو، هذا النزيف يعمل لك اديمه، الاديمه عملت لك بين، والاديمه مع البليدنج صار ديسكلاريشن، تغير لونها، ممكن يصير معك ايش؟ ايكيموسيس. كثير لما يصير انك انت ضربه وكونتوجن رده، بتشوف انه مكان اللي هي الضده تغير لونها، ممكن نزيف والم والاشياء هذه كلها بتصير. السترين شد العضل هي بولد ماسل انجري، يعني اصابه السبب شد العضله، يعني العضله كانت مرتاحه متعوده على الراحه فجاه اشتغلت، فجاه انا التواء، يعني شغل زياده على العضله مفاجئ يعمل لك شد عضل. هذا to the musculo tendons اللي هي ايش؟ تندونز يونت، اما للعضله نفسها او للوتر. التندون مش قلنا الوتر هو رابط وصل بين العضله والعظام، فاذا اما شد زياده للعضلات او للتندون تبعها فعمل لك سترين. قال لك بنقول سترين excessive stretching of the alignment، يعني ايش؟ زياده شد في اللي هي التندون او المصل نفسه. علامات، تخيلوا انت واحد صار معه شد عضل، بتسمع كثير الوالد او الاخ او الصاحب بيقول لك والله اليوم كنت اشتغل صار معي شد عضل، ظهر كده حدكوا بين، ممكن تلاقي المكان عنده ورم، اديمه، مصل سبازم، يعني حاسس انه مش قادر، حاسس انه العضله عنده قصرت، هو هذا مصل سبازم، هو شد العضل هذا. ايكيموسيس ولوس اوف فانكشن، مش قادر احرك ظهري، اكثر شيء بيصير وين؟ في العضلات او في الفخذ، او اللي بسموها احيانا ستيف في البحر، بتصير في البحر وانت بتسبح تصير معك ستيف، هذا هو شد العضل، بسموه ستيف او سترين. تمام. لوس اوف فانكشن وكونتينيوم بالسمد لايش؟ في عندك 3 ديجري، درجه اولى وثانيه وثالثه. واكثر شيء كان عند لاعبين الكوره بيبقى قاعد برا من دون ما يحمس يلعب كوره، فصار معه ايش؟ سترين. اما السبرين في شبيهه بين لفظ سترين وسبرين، هي البي والتي. تمام. قلنا التي شد عضل، اما البي قصع، فهي القصع هو ماشي رجله لوت انقصعت رجله، تمام، انجري في الليجمنتس، تمام، في المربط تبع مين؟ تبع الفوت. يعني هو بتصير في كل مكان، لكن اكثر شيء في تبع الفوت، supporting muscle fiber والالياف اللي دعم العضلات at a joint، يعني غالبا تحت في كعب الرجل او القدم. It is caused by wrenching التواء او twisting التواء موشن، حركة الالتواء، هو بلف رجله زي هيك قصعت رجله. Joint is tender، المفصل تبع القدم من تحت مؤلم، وموفمنت تعال حركه زي انت زلمه مؤلم جدا، وممكن إديمة احيانا. disability مش قادر تحركه، وبين بزيد الالم خلال 2 ل 3 ساعات. الأخير ديسلوكيشن اللي هو الخلع، بيطلع المفصل من مكانه خلع. articular surface of joint are not in contact، المفصل مش في مكانه قاعد، طلع من مكانه. traumatic dislocation is emergency، هي حالة طارئة أو مؤلمة جدا جدا جدا، وسيدك تشينج في الكاونتر، في الأكسس، في اللينث of the limb، سواء كانت رجلك أو إيدك، فالرجل اللي صار فيها أو الضلع الطرف اللي صار فيه ديسلوكيشن بيكون أقصر من طرف السليم. علاجهم تمام اللي هي
اختصار كلمة رايس أو ريس. الآر ريست، بدك أنت راحة لهذا المفصل أو هذا العضو اللي صار تم فيه إصابة. الآي حط آيس ثلج أو مية باردة بتعمل فازو كونستريكشن بتقلل الألم وتقلل الإديمة. السي كومبريشن اضغط على المكان هذا وبقلل بكريب باندج هيقلل الألم وتقلل الإديمة. الليفيشن للعضو اللي صار فيه تروما فهذا بيعمل بقلل الإديمة. فريست آيس كومبريشن والليفيشن. الكومن سبورت ريليتد انجريز، بعض الضربات اللي بتصير يعني السبب اللي هو السبورت الرياضة وقلنا عنها. كونتوجن اللي هي ضده. سترين، ايش معنى سترين؟ شد عضل. سبرين اللي هي سبرين اللي هو قصعة او ديسلوكيشن انفصال خلع. تندونايتس التهاب مين؟ التندون، التهاب اللي هو الوتر، هذا بسبب اوفر يوز استخدام زيد عن اللزوم لهذا الوتر فيعمل لك فيه التهابات، وخاصة يصير في الأصابع زي عند النساء اللي بتعجن كتير أو بزيادة فبتزود الحمل على التندون تبعها فبتلهب. من سكيل انجريز اوف ذا ني، في بعض الاصابات بتصيب الركبه الني اكر وذ اكسسيف روتيشنال ستريس، يعني ضلك كل يوم انت محرك ركبتك الركبه هذه فبصير قطع او مشكله في الرباط الصليبي، هذا الرباط اللي بسموه الرباط الصليبي وين بيكون في الركبه. تروماتيك فراكشر ممكن كسور او ستريس فراكشر كسر بسبب الاستريس، او يعني الستريس قصده هنا اعتقد انه زياده المجهود او زياده الشغل عليها. هي الني ليجمنت والتندر والمنسلز هي هذول كلهم، هي المفصل هي التندر كيف بيصير يعني الم مش كتير مهم ان هذا مشكله عندنا. كيف انا المهم انا كيف كنيرس احنا كوقايه معروف هي الجمله عندنا، الوقايه خير من قنطار علاج، البريفنشن افضل من مليون علاج. ايش دائما انا عشان امنع هاي الاصابات تاعت الرياضه؟ يوز بروبر اكويبمنت، استخدم ادوات حمايه. اذا انت بتسوق في سباق خذ الوقت تبع الراس والرجلين، تلعب كوره حط على الركبه عندك واي شيء لو وقعت تحمي المفاصل، لو انت بتجري رياضه البس بوت 100% بوت طبي وهكذا. رانينج شوز اوف رينر يعني حذاء للرياضه للجري. ريست جيد فور سكيتر، بدك وقايه لكل جسمك تكون. افكتيف تريننج تدريب 100%، تدرب بدك تسوق في سباق تدرب عليها، بدك تطلع انت رياضه تدرب لهم، تلعب حديد اما تحمايه زي ما يسموها. and conditioning specific for person and sport، يعني كل رياضه لها تحمايه خاصه فيها. الحديد غير عن الكوره غير عن التنس غير عن اي لعبه، فكل لعبه لها ايش؟ لها تحمايه خاصه فيها. stretching prior to engaging in sport اللي هو التسخين زي ما نقول قبل الرياضة. exercise has been recommended، في بعض التمارين موصى فيها but may not prevent injury، لكن هي التمارين تمنعش الإصابة، لكن إنه إيش هي؟ ممكن قدر المستطاع تقلل الإصابة ولكن ما بتمنعها. تشينج ان اكتيفيتي غير الاكتيفيتي، الستريس شود بي جراديولي، مش انت نايم فجاه تقوم تجري وتلعب رياضه 100%، لا خليها حمايه. يعني المصابين في الكره بتصابوا وقعد شهرين يحمي عشان يرجع يلعب من اول وجديد، فلازم انت ايش ممنوع تعمل اللي هي لازم تشينج في الاكتيفيتي، والستريس شود اكر جراديولي تدريجي. تايم تو كول داون، بدك انت بقى ما تلعب رياضه او هذا الجهد بدك وقت للراحه ترتاح لجسمك عليك حق. turn in the body, be aware of limit and capabilities، يعني انت تكون عارف انا قدرتي كسعيد اجري 5 دقائق، مش انا عارف انه انا قلت 5 دقائق راح اجري نص ساعه و10 دقائق، لا بنفعش. فانت لك حدود خاصه في لعبك، لك حدود خاصه في شغلك ممنوع تتجاوزها، كل واحد بيعرف قدراته. modify activities to minimize injury and promote healing، يعني عدل الرياضة تبعتك والتمارين عشان تقلل الإصابات وتحسن الشفاء. occupational related injury، في بعض الإصابات اللي لها علاقة في الشغل، واحد بيشتغل في الطباط وقع عن السطح، واحد بيشتغل في حداد انقصت ايده، واحد بيشتغل منجرة انقصت ايده وهكذا. كون بعض الإصابات الشائعة زي سترين بيشتغل غلط، هو سبرين، كونتوجن، فراكتشر، باك انجريز إصابات للظهر، تندونايتس التهاب للتندون، and amputation هذه بتصير مثلا صار بتر لايده وهو بالشغل، فهذه كلها بتاخذ انت ايش؟ اساليب الوقايه في العمل تبعك. بريفنشن ميجرز، ايش اليات الوقايه منها؟ قال لك بيرسونال تريننج، انا بدي ادربك تشغلك بمنجره، بدي اعلمك تعليم صح على ادوات المنجره، اشغلك انت مثلا في الطبال تشتغل صح، كيف تحمي حالك انك توقع انك تتصاب انك كذا، فلازم البيرسونال تريننج يكون 100%. بروبر يوز اوف اكويبمنت الادوات، مهندس البس الطاقيه هي تاعت الوقايه. availability of safety الأمان
other type of equipment لو بعض الأدوات التانية زي مين patient lifting equipment back belt يعني ممكن يستخدم أدوات حماية زي يصبوا مثلا البيت السطح مثلا في منوف، هذا بيحمي من إنه يطلع فوق ويتدلى ويقع زي هيك. correct use of body mechanism لما قلت لك تحمل حجر تحملش وانت هيك، لا انزل تحت على الارض واحمله وضمه على جسمك عشان ايش تستخدم البادي ميكانيزم بشكل جيد. حسب البوليسي تاعت المكان اللي انت فيه، كل مكان له بوليسي خاص فيه. نيجي على الفراغ، خلصنا من الانجري تاعت الرياضه والتاعت الماسكل سكيلتال سيستم، نعدي على الفراكتشر الكسور. بريك on the continue of bone يعني كسر في العظام المتصله بعد عن بعض. الكوز على الفراكتشر سؤال يعني حلو وبسيط، اما دايركت بلو اكله ضربه مباشره على العظمه، كراشنج فورس كومبريش انضغط بين بابين في مصعد انضغط ايش ضغط عليه، sudden twisting motion فجاه وانت قاعد لويت ايدك انكسرت، كانت العظمه مرتاحه صار التواء مفاجئ للايد انكسرت العظمه. severe muscle contraction يعني شد عضل شديد مد الى ايش contraction ادى لمين ادى لكسر. ديزيز زي الهايبر باراثيروديزم، هذا صارت الغده تطلع الكالسيوم من العظام قلت قوتها ايضا ما انكسرت، فعندنا باثولوجيكال فراكتشر كمان. في عندنا تايب اوف فراكتشر، عندنا في كومبليت فراكتشر، في عندنا كومبليت يعني كامل كسر كامل، في عندنا انكومبليت، وفي عندنا كلوز مغلق، وفي عندنا اوبن مفتوح. الكلوز المغلق هو سمبل، والاوبن المفتوح هو ايش كومباوند او كومبلكس معقد. هذه شايفين هذه سمبل، هذه مثال على الكلوز او السمبل. شايفين العظمه مكانها انكسرت، هي مكانها انكسرت والجلد سليم. اما الاوبن شايفين الاوبن العظمه اتحركت من مكانها وجرحت الجلد طلعت لبره، هذا ايش اوبن او كومبيوز. فرقوا بين الكومباوند والكوم كوميونيتد، هذا العظم تفشش كيف العظمه هنا تفششت وفقد كثير من اجزاء العظم. الجرين ستيك هذه ايش؟ هذه الجرين ستيك بسموها زي غصن الرضيع. كيف غصن الرضيع؟ لما انت الشجره اللي هو فيه اغصان بتكون جديده، تثني انت العصاي هذه او العود تاع الشجره هذا بينكسش من مكان الالتواء، بينكسر من مكان الثاني. هي العظمه انا لو شويه انكسر من هنا ومن هنا سليم، شرخ في جهه من العظم والاخرى سليمه، بسموه الغصن الرضين، غالبا عند الاطفال بصير. اما الاوبليك هي كسر ايش بشكل مش بشكل صحيح، بشكل ملتوي. اما سبرايل زي التواء زي مين زي الحلزون اللي جاي هنا عنا. في عنا امباكت، هذا الامباكت دخول العظمه المكسوره في العظمه الاخرى، هي العظمه انكسرت ولكن مع قوه الكسر دخلت في العظمه الاخرى. الترانسفيرسس يعني ايش سطحي زي هيك جاي مستعرض، هذا هي شكله ترانسفير مستعرض. افالجن اللي هي برضها بسبب حدوث شد مفاجئ في هي انت قاعد فجأة شد يعني مفاجئ للعضله سيعمل لك افالجن. هي الافالجن pulled away by tendon and it is attachment، يعني انت شدت التندون فجأة يعمل لك افالجن، وهذا نوع من انواع الكسور. في هي امباكت حكينا فوق الكلام. هذا الدبريست تاع الجمجمه بيصير غالبا في السكال والفيشيال بون. هي شايفين هنا الضغط على الجمجمه انكسرت عظام الجمجمه. كومبريجن نفس الكلام هنا في فقرات العمود الظهري، في الفقرات فيرتبرال فراكشر. بعض انواع يعني انواع الكسور هم اهم شيء تعرف انه في عندك اوبن وكلوز. الاوبن فتح الجلد، الكلوز سكر الجلد. الكلوز هو السمبل، الاوبن هو ايش هو الكومبلكس او اللي هي ايش بسموها كومباوند او كومبلكس. فرقوا بين الكومباوند كومينيوتد وكومباوند. هاي كوميونيتد هذه كوميونيتد اللي هو صار في تهشش في العظام. اما الكومباوند هذا عباره عن الاوبن، عباره عن الكومبلكس هي الكومباوند. المانيفستيشن اوف ايش علامات الفراكشر؟ واحد كسر ايده ايش علاماته؟ طبيعي مش يقدر يحرك لوس اوف فانكشن، هتلاقيها ديفورميتي ايده تشوهت مكان هيك مش قاعده مكانها. شورتنينج اوف ذا اكستريميتي، العضو اللي انكسر اكيد قل حجمه عن العضو اللي مش مكسور. كريبتاس بحس صوت خرخشه عظم في العضو المكسور عنده. لوكال سويلنج تورم في المكان. ديسكلاريشن تغير اللون بسبب الاديمه وكذا. دايجنوس باي اكس، سهل تشخيص العظام الكسر diagnosis of X-ray، ولكن العظام تاعت فقرات العمود الظهري في فقرات او في كسور صعب تشخصها في الاكس راي، تتطلب سي تي، تمام؟ زي كسور العمود الفقري. يعني جوز خالتي وقف في المستشفى باش يشتغل وعملوا له اكس راي بين ان العمود الفقري عنده سليم 100%. روح على البيت قاعد اسبوع مش متحركش، مقعد صار، ردوه على المستشفى وراحوا على الخاص
الاستقبال ما قبلهمش اصلا، فطلع عنده كسر في العمود الفقري في الفقره الثالثه والرابعه اعتقد ايامها. ففي كسور ما بتبين في العمود الفقري. فلو مريض معاه الم شديد تمام، عملنا اكس راي، الاكس راي 100% فيش فيه اي كسر، انا احوله على السي تي، عشان السي تي هي ادق، بتبين الكسور المش واضحه، فالسي تي ادق في بعض الاحيان من الاكس راي، خاصه في العمود الفقري والصدر. local swim قلناها diagnosed by X-ray بشكل عام. patient usually report in injury to the area، يعني المريض بيقول لك انه انا عندي هنا وقعت عليه وحاسس انها مكسوره وكذا حسب الريبورت تاع المريض. emergency management قصده في الامرجنسي يعني في مكان الحادث، وقع المريض عندك صار معه كسر، ايش انت تعمل له؟ اول حاجه واهم حاجه تعملها انت في الامرجنسي في الشارع في مكان الكسر، immobilize the body part، ممنوع تحركه. اهم شيء اذا انت ثبته يخلف عليك، هذا انت شغلك كنيس، ثبته ممنوع تحرك العضو المصاب، تثبيت له، حط له سبلنت، حط خشبه وربط ايده او رجله عليها اللي ممنوع تتحرك. سبلنت ايش؟ زي ايش؟ زي شيء بخليش المكان يتحرك. joint distal and proximal to the suspected fracture site must be supported and immobilized. طبعا احنا نعمل جيبس زي ما قلنا زمان، بدك تيجي تجفصن او تثبت اللي هو المفصل اللي قدام واللي ورا العضو المكسور. لو انا مثلا ايدي اللي هو الساعد انكسرت، بدي اثبت اللي هو المفصل تاع الريست والمفصل تاع الكوع، بدي اثبته على القلب. اذا بدك تثبت اللي هو الكوع او المفصل اللي قبل واللي بعد العضو المكسور. assess neurovascular status before and after splinting. لما عملت له السبلنت هذه مثلا جبت عصايه او خشبه وربطت ايده عشان ايش؟ ايده ما تتحركش، تمام. بعد ما عملها قبل وبعد انا اقيم الفايف بيز لان اخذناهم زمان وتعلمناهم. اوبن فراكشر مفتوحه، اذا عندك انت اوبن فراكشر غطيها واعمل ستيرال ايش؟ دريسنج عشان تمنع الكونتامينيشن. اما دونت اتمبت تو ريديوس ذا فراكشر، لو انت كناس وشاطر وفي الشارع لقيت ايده مكسوره او مثلا صار عنده كسر في الايد وكسر طلع لبرا، تحاولش ترجع الكسر مكانه، تحاولش ترجع العظمه لمكانها الطبيعي الا اذا انت كنت محترف طبعا. والافضل في المستشفى عشان لو صار معنا نزيف او حاجه نقدر ندخل له، صح تعمله في المكان، لكن الافضل يكون في المستشفى انك ترجع العضو المكسور لمكانه الطبيعي. الا اذا كنت واثق من نفسك وممكن تتدخل ومضطر تعمل ارجاع ممكن تعمل، لكن الصح تعمله في المستشفى عشان ايش؟ يكون عندك ادوات للطوارئ. ميديكال مانجمنت في عندك ريدكشن يعني ارجاع. اول شيء في الميديكال مانجمنت تعمل له ريدكشن للعضو المكسور، ايده انكسرت مكانها رجعها للنورمال بوزيشن تبعت. الكلوز اكسترنال ايش؟ مانيبيوليشن للكلوز هذا. اما الاوبن ممكن يحتاج ايش؟ يحتاج سيل. الكلوز هو واقف ايده تصير تشد فيها انت لما تحاول ترجعها للنورمال بوزيشن، اما الاوبن بدوس سيرجري. هي الخطوه الاولى ريدكشن. الخطوه الثانيه اموبلايزيشن. انا في المستشفى كنت شغال في الاعضاء في المستشفى وشفناهم، كان يجي مكسور اول حاجه يصورها ايده ويتاكد انه ما فيها كسر، يتاكد في كسر، يعرف وين الكسر، طلع على الاكس راي ويصير يسحب العظمه على النورمال بوزيشن، يجي يطلع منها ريدكشن. بعد الريدكشن بحط انا الجبس اللي هو ايش؟ الكاست. اموبلايزيشن اما انترنال ممكن يحتاج بلاتين او اكسترنال فيكسيشن زي هو مين؟ اللي هو عباره عن الجبس الكاست. اوبن فراكشر ريكواير تريتمنت تو بريفنت انفكشن. الاوبن فراكشر الكسور المفتوحه بدها تتطلب ايش؟ علاج تمنع الانفكشن. تيتانوس بروفيلاكس ممكن تعطيه انت تيتانوس هذا اللي هو بروفيلاكتس، تمام. انتي بايوتيك كليننج اند ديبريدمنت اوف ووند، اذا عنده جرح وسخ بدك تنظف له اياه، اذا في خلايا ميته تعملها ديبريدمنت وازاله اللي هو النايف. كلوز اوف ذا برايمري ووند مي بي ديليد تو، احنا قلنا زمان ان لو اجى مريض عنده اوبن فراكشر وبحتاج لتغليظ، اول شيء غرزه بعدين يعمل له ايش؟ كاست. بعض الاحيان هذا بشكل عام غرز، لما احنا كان يجينا مريض ايده مفتوحه على العظام قبل ما نجفصل له نقول له روح على الغرز غرز وبعدين تعال لنا. فهنا احنا نعمل هنا بعض الحالات هنقول له لا، اخر اللي هو الكلوز، اخر الجبس لما ننظف الجرح 100% يومين ثلاثه نخلي الوند كلين اذا كان ملتهب وشي، بعدين نعمل له ايش؟ نعمل له كاست. لكن اليوم بفتحوا له شباك في الكاست يعني مكان الجرح فكينا، هذا هو الصح يعني. هيجي لك ممكن اخر اغلاق الجرح الغرز حتى ينظف الجرح وتقل الاديمه. حتى يفضل كمان يكون الجبس بعد يوم من الاصابه ويوم من الكسر، لانه اول يوم يصير لك اديمه. لو انت شفتوا الفيديو تبع اللي هو الكسور كيف بيصير الكومبارتمنت سندروم، بصير ضغط. لو انا اليوم صار معي وقعت على الايد وصار معي مكسوره الايد، تمام، راح انا يصير من علامات الكسر اديمه. الاديمه تكبر الايد ويكبر حجم الايد والسكن بيكبر، خلصنا. لكن لو انت جيت ركبت جبس على المكان، تمام، تعالي يا اديمه اطلعي، فيش اديمه لانه لقت الجبس مسكر عليها فمش قادره الاديمه تكبر،
تمام. فبالتالي هتنزل تضغط وين؟ تضغط على الأنسجة الداخلية، تضغط على الأعصاب وعلى الأوردة وعلى الآرتري. فإحنا كنا نقول للناس لو صار معك في الليل حسيت عندك ألم، حسيت إيدك بتوجع كثير، تمام، ممنوع فورا تعال على المستشفى، ممنوع تستنى حالك، فورا بسرعة زي الطلق تعال على المستشفى على الطوارئ، خليهم يشيلوا إيش؟ يشيلوا إلك الجبس. ممنوع انت تضل في البيت، فورا تعال المستشفى عشان يشيل لك الجبس، لانه ممكن ايش يؤدي هذا الامبيوتيشن للمكان او العضو المكسور. فورا تعال المستشفى، بيطلب هسه معك كومبارمنت سندروم، فلازم انه انت ايش؟ لازم انت تعمل تغيير للجبس كله. هذه في عندنا بعض هذا ملخص بعض الفاكتور ذات انهانس فراكشر هيلينج. ايش بعض العوامل ممكن تسرع شفاء الجروح او شفاء الكسور؟ اللي هو اول شيء اهم شيء اللي موبلايز، تحركش العضو المكسور. اثنين، ماكسيمم بون فراجمنت كونتاكت، كل ما كانت البون كونتاكت الكسور كل ما كانت قليله كلما كان ايش الشفاء اسرع. تمام. sufficient blood supply، كل ما كان الدم وصل للمكان المقصود افضل كل ما كان الهيلينج اسرع. بضبط بالتغذيه 100%. اكسرسايز اللي هو الويت بيرنج اكسرسايز، حمل واضغط على العضو المكسور عشان يزود الهيلينج. هذا طبعا الكلام بعد ما الطبيب يقول لك اعمل ويت بيرنج اكسرسايز. هرمونز زي الجروث هرمون، ثيرويد، كالسيتونين، بيدخل كالسيوم من الدم للعظام، بعزز الشفاء. فاكتور ذات انهبت، هي قلنا بتسرع الشفاء، يكون عدم التحريك، تكون المسافه بين العظمتين المكسورات قليله، يكون بلس صدر المكان جيد، تغذيه جيده، اكسرسايز، وهرمون. طب ايش عوامل بتثبط اللي هو الهيلينج للكسور؟ اكستنسيف لوكال تروما، كانت التروما شديده جدا. بون لوس، الكسر مش بس كسر وفقد شويه عظام هشه وفقدها. inadequate immobilization، كل يوم يضحك ايده وتتحرك المكان المقصود، فاذا فيش immobilization. space or tissue between bone fragments، صار عندك فراغ فجوه بين العضو المقصود والعضو الثاني. انفكشن، صار في التهابات. local malignancy اللي هو زي تيومر كانسر. بجد ديزيز اللي هو ميتابوليك بون ديزيز، هذا في العظام قلنا عنه. فاسكولار نيكروسيس، في عندك نيكروز في الاوعيه. انترا ارتيكولار فراكتشر اللي هو ايش؟ سينوفيال فلويد. عندك الفراكتشر وين هذا؟ في الانترا ارتيكولار عند المفصل، لانه قلنا المفصل يحتوي على السائل، هذا السائل موجود في المفصل في خلايا، هي الخلايا بتحلل العظام او خلايا العظم الجديده، فكل ما ينمو عظام جديده بتحللها، فانا بطول الهيلينج. فسينوفيال فلويد كونتين فايبروليسين، هذا السائل موجود في المفصل. لما انت صار عندك الكسر، كان الكسر جنب المفصل او في المفصل، السائل في المفصل بيحتوي على خلايا بتحلل الفايبرين، يعني كل ما العضل يبني خلايا جديده بتحللها، هذا ايش؟ ببطئ شفاء الجروح. فالكسر في الانترا ارتيكولار فراكتشر صعب جدا. العمر، كل ما زاد العمر كل ما قل الشفاء. الكورتيكوستيرويد استخدامها، هذول الادويه بتثبط اللي هو مين؟ بتثبط شفاء الجروح، وبتثبط مين؟ بتثبط التئام اللي هو لحم الكسر. تكنيك اوف انترنال فيكسيشن، فيها ان هي الفيكسيشن فيها لو ان كسر، حط هاي زي حديده زي هنا، وحط اللي هو البراغي وبتثبت العضوين المكسورين، هاي كمان واحد، هاي كمان واحد. في كذا تكنيك اللي هو وضع البلين اللي هو الفيكسيشن الانترنال اللي هو البلاتين. الكومبليكيشن اوف فراكشر، في عندنا كومبليكيشن للفراكشر. اول شيء عندنا اكيوت كومبارتمنت سندروم اللي هي قلنا عنها هاي زمان، هي serious condition in which increased pressure within the one or more compartment cause massive compression of the circulation to the area. هذا كان سبقت قبل شوي قلت عنه. معنى كلمة compartment syndrome إنه الأنسجة أو الخلايا أو العضلات اللي جوا بتضغط على الأوردة، بتضغط على الشرايين وعلى الأعصاب، فبتزيد الألم. هي يقول لك increase pressure within one or more compartment، يعني في مكان او اكثر بيعمل لك ماسيف كومبريشن، ضغط شديد جدا على المكان، على السيركيوليشن اوف ذا اريا. تمام. فقلنا ممكن الجبس يعمل لك ايش؟ كومبارتمنت سندروم، ممكن الاديمه، ممكن اي شيء ثاني غير الجبس. فهنا pathophysiological change sometimes referred to an ischemic edema cycle. قلنا الاديمه هي لما بتحط انت الجبس، الاديمه بتزيد اديمه تعمل لك اسكيميا، فسموها اسكيميك ايديميا سايكل. اسكيميك ايديما سايكل يعني ايديما ضغط على الانسجه عملت اسكيميا، والاسكيميا ضغط بالزياده عملت لك ايديما، هاي في دوره بتعيد، الاديما عملت اسكيميا والاسكيميا عملت لك ايديما، وهكذا، فهي دوره مغلقه. في شيء اسمه هال مارك ساين. الهال مارك ساين هذه هي بين ذات اكر اور intense in
intensives with passive range of motion. يعني ألم شديد جدا ويزداد هذا الألم مع الحركة. هذه الهال مارك ساين، هذا علامة على الكومبارتمنت سندروم. يعطيه علاجات مش طالب المريض. هي بقول لك بين continuous to increase الألم بيزيد، ديسبت بغض النظر administration of the opioid، يعطيه مسكنات على الفاضي، and seem out of proportion to the end. يعني هذول علامتين مميزين على مين؟ على الكومبارتمنت سندروم. واحد ركب جبس او واحد مركب جبس اصلا، كيف بدك تعرف انه معك كومبارتمنت سندروم؟ من الفايف بيز، وفي الهال مارك ساين اللي هي الم شديد جدا في العضو هذا المكسور او اللي عليه جبس او في كومبارتمنت سندروم، والم حدك المفصل الالم بيزيد. اعطيه مورفين اصلا الالم بقلش. فاذا هذا الحل. ليش بقلش الالم؟ لانه ضغط على الانسجه. انت تعطيه مورفين عشان يعمل شغله لازم يضع المكان اللي فيه الم، تمام؟ فبالتالي لما مش وصل الدم للمكان هذا، كيف المورفين راح يوصل لهذا المكان؟ اللي بوصل المورفين للعضو هذا هو الدم. طب فيش دم لهذا العضو، اذا مش راح يوصل المورفين ولا راح يؤدي عمله. يقول لك لو حتى لو اعطيناهم مسكنات قويه الالم مش راح يقل، لانه الدواء هذا بيروح للمكان هذا عن طريق الدم، وهذا المكان اصلا مش واصله دم، فكيف راح يروح المورفين والمسكن هذا؟ فهي علامتين مميزين للكومبارتمنت سندروم اللي هم الهال مارك ساين واللي هي لا يستجيب للمسكنات. emergency care ايش بدك تعمل انت؟ elevate الاكستريميتي تو ذا ليفل اوف ذا هارت، ارفع العضو المكسور او المصاب الى جزء اعلى من مستوى القلب. شيل الكاست ازاله فورا للكاست، تمام؟ فاشيتومي لو كان السبب تبع الكومبارتمنت سندروم مش كاست بدك تعمل له فاشيتومي. الفاشية هذه هي الطبقة المغلفة أو طبقة الألياف المغلفة للعضلة. فلما أنت تعمل انسجن في المكان هاي في الإيد، وبتعمل إزالة للفاشيتومي عشان تخفف الضغط على الأنسجة الداخلية. فهي may be preferred to relief عشان تقلل البريشر. back and address the wound after لما انت تعمل فاشيتومي، تمام؟ بدك تفتح الجلد انت، بدك تعمل له dressing وسترال dressing. possible result of the acute compartment ايش يعني؟ ايش النتائج من الكومبارتمنت سندروم؟ ممكن انفكشن، موتور ويكنس، العضله تتحرك، فولكمانز كونتراكتشر. ايش يعني فولكمانز كونتراكتشر؟ deformity of the hand. هذه هي الفولكمانز كونتراكتشر نفس الكومبارتمنت سندروم، ولكن لما تصير في الايدين بسموها فولكمانز كونتراكتشر. شيء يقول لك deformity of the hand في الايد، في الفينجر، في الريست caused by lack of blood flow ischemia to the muscle of the forearm. يعني لو صار عندك علامات الكومبارتمنت سندروم في الايد بسموها ايش؟ فولكمانز. فهي هذا شايفين انتم هنا لو صار مع مريض عندنا صار عنده كومبارتمنت سندروم، حاجه نعمل ايش؟ فتح او خط يعني انسجن طولي هيك بالطول، وعشان انا اخفف اشيل مين؟ اخفف الضغط على الانسجه الداخليه، هيك بقلل الكومبارتمنت سندروم. قال لك كان اذر كومبليكيشن من اللي هي من الكومبارتمنت سندروم، اذر كومبليكيشن لمين؟ للفراكتشر. قلنا الاولى كومبارتمنت سندروم، الثانيه هي مين او اذر كومبليكيشن؟ شوك بسبب النزيف. في فات امبوليزم سندروم، الفات طلعت هي اساس كومبليكيشن ريزلت فروم فراكشر. فات جلوبز ار ريزلتد فروم يلو بومر. لما انت تنكسر العظم عندك، نخاع العظم بيطلع زي فات دهون، هاي الفات ممكن ينكسر، انت يصير عندك جرح لبعض البلد فيزل وتدخل الفات على الدم ويعمل لك جلطه بسبب فات بعد الكسر. خاصه بس مع مين؟ خاصه في النك فراكشر. فات امبوليزم تحدث خلال 24 ساعه معظم الناس، 48 ساعة أو بعد كم من يوم. بثل الفات هذه قلنا هي جزء منها ريليز من البون مارو، وبتتكسر تطلع وين؟ تعدي على الدم. وألم شديد أي شيء زي هيك. أهم شيء نعمله في هذه الحالة كومبليت بيد ريست، ثم أكسجين، ثم كلم الطبيب. اثنين في ممكن يصير معك دي في تي من القاعده، ما يصير بديدنز كسر في رجله بدي دي في تي. انفكشن، اسكيميك نيكروسيس، ديليد يونيون يعني التئام اللي هو او لحم العظم انه يلتحم العظم، اما بتاخر اليونيون او فيش عندك التحام اصلا العظم نون يونيون، او مال يونيون صار التحام لكن ايش سيء للعظم. مصل اتروفي، اذا العضله اللي كان فيها العظم مكسور ما حركناهاش صار ضمور في العضله وفقدت العضله قوتها والرينج اوف موشن، صار عندك ممكن بشر ألسر واي مشاكل للحركه ثانيه. امبوليزم او نيومونيا او اي ار دي اس، طبعا قلنا من دي في تي وتتحرك تطلع تعمل لك بالمار امبوليزم وهكذا. العلاج بده سوالف زياده البومين وتيكوستيرود هذول للامبوليزم. ممكن يصير معك كونستيبيشن من كومبليكيشن للفراكشر
مقعد المريض، كونستيبيشن، انوركسيا، يو تي اي، دي هذا كلهم ثلاثه من القاع من يعني من البدن. الريهابيليتيشن ده تو سبيسيفيك فراكتشر، بعض الكسور الخاصه زي الكلافيكل اللي عظمه الترقوه انكسرت. يوز اوف كلافيكل ستراب، تمام، الفيجر 8 اور سلينج. ايش يعني اللي هو الستراب والسلينج؟ هي هم هذول هم، هذه هي، شايفين؟ هذه هي بسموها ايش؟ بسموها هي فراكشر اوف كلافيكل، هي انكسرت، هي عظمه الترقوه وانكسرت. بدي انا استخدم هذه هي السلان، شايفين كيف شكلها؟ تربط هيك بيجي على الخصر من فوق وتربط هي الكتف من الاثنين عشان تمنع تحريك مين؟ الكلافيكل. هذه هي الستراب او بسموها سلينج. واكسرسايز طبعا هنتعلمه كمان شويه. والليميتيشن لا، ممنوع يحرك الترقوه. Don't elevate arm above shoulder for approximately 6 weeks. ممنوع ترفع الشولدر الكتف، او ممنوع ترفع الايد اعلى من مستوى الكتف لمده 6 اسابيع. Don't elevate arm، ممنوع ترفع الذراع لاعلى اعلى من الكتف. وبدنا نشوف كيف. خلصنا من الكلافيكال، نعدي على الهيومرال نيك اند شافت فراكشر، اللي هو كسر في العظمه، في عظمه الفخذ وفي النك اللي هي مفصل الفخذ. سلينجز اند بريسنج، هنشوفها كمان شوي ايش يعني سلينج وبريسنج. اكتيفيتي موبلايز ليميتيشن، بدك تمنع الحركه، تمام. نيمودولام اكسرسايز، طبعا كسر عظمه العضد اللي هي، هذا بيحكي عن الهيومرال، عفوا مش الفخذ، الهيومرال اللي هي العضد. افضل شيء لها عدم الحركه. صعب احنا نحط جبس عليها، ليش؟ لانه قلنا بدك تحط جبس، بدك تعمل جبس على المفصل القبل وبعد الكسر، يعني تعمل جبس للالبو وللشولدر، وصعب نعمل جبس للشولدر. فهذا هنستخدم احنا سلينج او البريسنج لمنع حركه مين؟ العضد، هي كسر في عظمه العضد. هذه هي بسموها السلينج او بريسنج. هنوجه لقدام، هذه هي البريس. هاي شوف البريس، هاي زي يعني اشي بثبت بس عظمة الفخذ وبعلقها في ايدك. اما السلينج، هذه هي السلينج، هذه هي السلينج. جيب اللي هو اللي احنا متعودين عليه، هذا المربط، اضبط ايدك فوقك، علقها وعلق ايدها ما تتحركش. بعدين جيب زي كريب باندج واربط اللي هو الكتف فانا في الايد عشان تثبتها 100%. طبعا هاي معلومه مهمه وحلوه، انه الربط تحت تيجي على الرقبه من فوق، هاي المربط اللي تربطها انت، ما تحطهاش في نص الرقبه ورا، حطها يا على اليمين هنا يا على الشمال، لانه في نص الرقبه من ورا عصب، فممكن لو احنا حطيناها على العصب يمر في العصب هذا وتضغط على العصب ويصير ايش مشاكل في الاعصاب الثانيه، من الشكل اللي احنا بدناش اياه. فهذه الربط خليها على يمين او على شمال الرقبه. فهذه هي السلينج. اما الشولدر اكسرسايز اللي احنا بنعملها للكليفيكال فراكشر، قلنا ممنوع في اول 6 اسابيع يرفع الايد اكثر من مستوى الكتف. طلع هنا يقف على مكان وايده المكسوره هذه فيها اللي صار عندك كلافيكال فراكشر، يحركها زي هيك يمين وشمال، يرخيها ويظلها يروح في يمين وشمال فوق وتحت. شايفين كيف هنا؟ هي ايده ينزلها هيك ويروح فوق وتحت. وهذه الحركه تاعت البريست كانسر نعمل الحركه، شايفين ايده الثانيه فين؟ لكن ايده اللي فيها كسر ممنوع يرفعها، يرفع هذا العضد اكثر من مين؟ اكثر من الكتف. فيمشي باصابع ايده على الحيطه، ولكن ما يرفعش ايده الاعلى من مستوى الكتف اكثر اول 6 شهور. بعدين يجيب ايده المكسوره هذه، ايد ايش؟ ايد عنده الشمال المكسوره، هذه هي يحطها ورا ظهره ويمسكها بالايد اليمين الثانيه ويصير ايش؟ يرفع لفوق وينزلها تحت، يدعمها فيها. وكمان ينام هيك على سوباين بوزيشن ويمسك بايده المنيحه، يمسك ايده المكسوره هذه زي ما مسكها في الصوره، ويصير يجيبها هيك ويجيبها هيك. ولكن هذا هذه مادها زيادة عن اللزوم، ممنوع تتجاوز اللي هو مستوى الكتف، تقف لهنا يعني ويصير تحط لها لقدام ولا ورا. وهنا تعال نعمل هيك صوبان بوزيشن كمان مره، وامسك ايدك المكسور ايدك الثانيه من عند الريست وضلك نزلها عند السره وطلعها لفوق، نزلها طالع، لكن ايش؟ ما تتجاوزش الراس، ما تتجاوزش الشولدر. شايفين هنا اوقف، اعمل هيك تمارين وقف لعند هنا لاول 6 شهور او 6 اسابيع. ممنوع تروح بايدك لهي الشقه لفوق عشان ما تتجاوز الشولدر. هذا هو التمارين واللي بنعملها للكلافيكال فراكشر ولا اللي هو الهيومرال فراكشر. نيجي على الالبو فراكشر. الالبو له كسر في الالبو الكوع. طبعا كسور المفصل قلنا ايش؟ اي كسر في المفصل صعب جدا، لانه المفصل بيحتوي على خلايا في سائل المفصل، هاي الخلايا بتذوب، بتعمل لك الخلايا بتذوب الكارتلج، اللي هو قلنا الخطوه الثانيه من مرحله الثانيه من شفاء الجروح اول شيء مكتوب عن الكارتلج. الكارتلج هذا هي الخلايا بتذوب الكارتلج. فقال لك مونتور ريجولاري فور، بدك تقيم ال 5 بي زي ما قلنا في الفراكشر. بوش بوتنشال فور فولكمانز كونتراكشن، اللي هي مين؟ اللي هي كومبارتمنت سندروم في الايد. فمتوقع يصير معك ايش؟ فولكمانز كونتراكشر.
active exercise range of motion، عزز ايش الحركه، امنع limitation of the joint movement، خلي حرك مفاصله، ما تعملش limitation للحركه، لا خليها after immobilization. اول شيء انت ابدا immobilization ممنوع الحركه، لكن بعد ما الطبيب يسمح له بالحركه خليه يحركها بزياده وزياده عن اللزوم. والهيلينج يعني قال لك ايش يعني and healing، يعني after وقتش انت تعمل تمنع الليميتيشن للجوينت موفمنت. بعد الهيلينج بيصير بعد 4 اسابيع للنون ديسبليس، لو كان كسر في مكانه بعد 6 اسابيع بطيب او كاست، اور افتر انترنال فيكسيشن لو كان المريض عنده كاست. تمام، يعني انت الكسر في مكانه بعد 6 اسابيع من الكاست او بعد 6 اسابيع من الهيلينج للجرح هذا للكسر حرك 100%. او بعد لو كان عنده ركب انترنال فيكسيشن بلاتين داخلي او بلاتين بعد اسبوع عمل له حركه. فلو المريض هذا اللي عنده كسر في القلبه عزز حركته بعد ما يشفى ويطيب، وقتش بيشفى الكسر تبعه بصير له هيلينج يعني او له كاست بعد 6 اسابيع من النون ديسبليس او بعد 6 اسابيع من الكاست. يعني بعد ما يركب الكاست ب6 اسابيع او ما ركبش كاست وصار بعد 6 اسابيع من هذا الكسر في مكانه بدك تعمل له تعزز الحركه تاعت الايش الجوينت. واذا ركب بلاتين داخلي بعد اسبوع ابدا معاه في الاكسرسايز تاعت الجوينت ويعززها. الفولكمانز كونتراكتشر هي اللي هي قلنا عنها، بدك اذا صار مع المريض فولكمانز كونتراكتشر اللي هي كومبارتمنت سندروم في الايد، بدك تلاحظ الديستال بارت اوف اكستريميتي، صار عندك قيم الفايف بيز وخلاص، اللون وكذا قيم الفايف بيز، البلس راديال بلس كل يوم قيمه عشان تقيم هو صح ولا لا، اسس باراثيسيس باراثيسيا indicate nerve injury، اذا صار عنده خللان في الايد فعندك صار اصابه في الاعصاب. impending ischemia elevate للبيشنت ability، تمام، evaluate قيم قدرة المريض على حركة أصابعه، خليه يحرك يعني أنت إيدك مكسورة ليش ما تحرك أصابعك؟ فحرك أصابعك وقيس له كل يوم الراديال بالس وتأكد منه. explore اكشف عن intensity and characteristic of pain، كيف الألم يكون عندك؟ هل الألم شديد؟ هل بخف الألم مع المسكنات؟ report indication administration nerve function للأعصاب اللي هم قلنا الفايف بيز. diminished إذا قلت الدورة الدموية قلت before irreparable damage occur. Physiotomy may become necessary، لو صار عندك علامات الفولكمان سندروم ممكن نضطر نعمل لك ايش؟ فيشيتومي. كلمة اسكيميا مميز يعني لسه في انت شفاء للجرح، لكن اذا انت جانجرين وخلاص يعني كلمة اسكيميا ممكن انقذ الخلايا، يعني انت عملها فيشيتومي خفف الضغط هذا ممكن الخلايا ترجع تعيش قبل ما يصير لها دمج وما ترجعش تعيش مرة ثانية، فممكن نضطر نعمل فيشيتومي. نيجي على الفراكشر في البلفيك اللي هو وين؟ يعني في الفراكشر في الحوض. هنا ريزلت فروم فيز ممكن يوقع المريض او اكسيدنت حادث associated with internal damage، خاصة ممكن المريض هذا معاه اي مريض بصير معاه فراكشر في الحوض او في الحوض خاصة في الفخذ في النك، تمام، في البلفيس لازم تعمل له فحص للمثانة، ركب له قسطرة فورا بسرعة عشان يتأكد انه ما وصلش دامج للمثانة، هذه العظمة هذا الكسر لم يخترق المثانة، كيف؟ ركب قسطرة على طول واذا نزل في القسطرة دم صار اجى اندمج للمثانة، ما طلع في القسطرة دم اذا 100% المثانة سليمة، فنتأكد صار عنده انترنال دامج خاصة للمثانة ركب له فول كاستر حتى لو كان عنده فيش مشاكل في اللي هو البول. مانجمنت له هذا ديبند اون حسب نوع الكسر او تمدد الكسر هذا وكيف الاصابه تبعته. ستيبل فراكشر ار تريتد وذ، يعني كان الكسر عنده مستقر ستيبل فراكشر تريتد وذ فيو داي وبيد ريست وسيمبتومز مانجمنت، يعني اعطيه مسكنات للالم وراحه وخلال ايام بطيب. early mobilization reduce problem related to immobility. early يعني الحركة المبكرة، يعني كل ما حرك العضو بشكل أسرع مبكرا كل ما قل اللي هو إيش؟ قلت المشاكل. هذا هو الستيبل فراكشر، شايفين هذه هي الحوض كسر منها النتف لكن ظل مكانه، كسر النتف ظل مكانه، هذا هو ستيبل فراكشر. عفوا هذه الستيبل، عفوا هذه هي شايفين هنا البلد هي كسر هنا في الحوض، كسر هنا لكن في مكانه لسه، فهذا ايش؟ ستيبل فراكشر. فهذا الستيبل فراكشر هو اكثر انواع البلفيك. طبعا البلفيك هيل هي rapidly healing most fracture of pelvic heel rapidly، يعني الشفاء في الحوض او البلفيك هي سريع جدا اسرع من العظام الثانيه لانه بيصلها ريتش بلاد سبلاي، يعني الدم الوصل للحوض مقارنه بالعظام الاخرى هو اكثر من العظام الاخرى. في الستيبل
الهيلينج له بسرعه. اما الانستيبل للحوض هو بيغلب شوي. شوي هنا انستيبل هي مقصود، مش واضحه الصوره، يمكن عشان كان في صوره واضحه للانستيبل فمش لاقيها. فهذه هي الانستيبل، هي شايفين كيف الانستيبل هنا، كيف هي العظم هششت كتشش، او هنا شايفين هنا هذه طلعت من مكانها. لما فوق في الستيبل شايفين هذه مكانها ظلت، هنا في الانستيبل صار في عندنا ايش فراغ بين عظمتين، هذا انستيبل. نجي على الهيد فراكشر، وهذا مهم جدا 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 واهم شيء في الكسور، هو الموست كومن امونج، اكثر نوع من الكسور خاصه في كبار السن، بسبب انه بوقع اما الفولز الوقوع او اوستيوبوريس خاصه عند العظام، فشل العظام في النساء. الفراكشر كان يمكن يكون انترا كابسولار او اكسترا كابسولار. ايش يعني انترا كابسولار وايش يعني اكسترا كابسولار؟ هذه هي انترا كابسولار وهذه اكسترا كابسولار. لو كان الكسر في اللي هو الرقبه بتاعت الرقبه بتاعت الهيد والنيك بتاعت الفخذ بسموه انترا كابسولار، مش هي قلنا زي كبسوله. فلو كان الكسر في الرقبه بتاعت الفخذ داخل الكبسول انترا كابسولار. اما تحت في العظمه نفسها بسموه اكسترا كابسولار. اكسترا ايش؟ كابسولار. surgery is usually done، غالبا بيحتاج المريض عملية عشان ايش؟ يقلل reduce and fixate the fracture. Care is similar to that of patient undergoing the orthopedic surgery، يعني الكير تاعتها الهيب فراكشر نفسها زي اي عملية ثانية، زي الهيب ريبليسمنت، زي ما كنا نعمل استبدال او طرف صناعي، نفس اللي هي المانجمنت. هذا ملخص للهيب فراكشر مش موجود في الكتاب بشكل 100%. نيجي على اللي هي الريسك فاكتور. مين الريسك فاكتور؟ بقولهم الايج، العمر الكبير، اللي هو الفيميل النساء من خاصه الاوسيبوريسيس والاوسيوبوريسيس، هذا اكثر عرضه لمين؟ للهيب فراكشر. نيجي على الساين والسيمتوم، قلنا بين الم، مش قادر المريض يحمل وزنه على حاله، فيش عنده بيرنينج للوزن تبعه، ليج شورتنينج، العضو او الفخذه المكسوره اقصر من العضو المش مكسور، adversion of the leg، advection of the leg، external rotation، بتلاقي رجله للخارج طالع هيك، روتيشن للخارج ملويه، يعني من مميزات النك فراكشر بتلاقي المريض ايش؟ ملفوفه رجله لمين؟ للخارج، هذا external rotation. deformity، بتلاقي رجله مشوه، المكان في كسر مشوه، deformity لو الكسر اصبحت العظام بعيده عن بعض تلاقي المكان ايش؟ مشوه شويه فيه. نيجي على اللي هي النيرسينج كير، له بدك انت جود دكتور اوردر 100% تعملها. تيرن 2 اور تو ذا ان اوبريت تايم، يعني كل ساعتين حرك انقل المريض، يعني ممنوع تنام على الرجل المكسوره، نيمه ساعتين على اللي هو الجنب الثاني السليم وساعتين على بطنه ممنوع، او على ظهره ممنوع تنيموا على الرجل المكسوره. دي بيث اند كف على المياها، مونتور للانكونشس وللكونشس ليفل، للانبوت والاوتبوت، للفيتال ساين، تمام. علم المريض ايموشن سبورت، اعطيه دايفيرجن، الها خاصه يقول لك للنساء الدكتور لهيهم فيسبوك. نيجي على التريتمنت له، ممكن يحتاج تراكشن، قلنا التراكشن بيرجع العظمه لمكانها الطبيعي، فالتراكشن كويس، تمام. ديبند حسب حالة المريض، حسب الكونديشن طبعا، حسب الطين تبعته، ممكن يحتاج عملية أو لا. إذا دخل عملية المريض internal fixation بنز بيس، أو بيدخلوا له إيش زي بنز، هي بنز بالإنجلش شو اسمها بالعربي بنز، وبتدخلها زي البروستيسز، أو ممكن يركبوا له مفصل أو طرف صناعي. هذه هي التريتمنت. أما الكلينيكال مانيفستيشن، تمام، أعراضها تريت بدنا احنا يعني نشوف المريض هذا نعالجه، اذا عنده مرض ثانيه اخرى، ميديكال ديس اوردر عنده اخر، بروبلم اخرى عنده، بريسيبل نيورولوجيكال، اي مشاكل ثانيه عند المريض. اما بوست اوب، بعد هذا البوست اوب بدك ايش؟ يوجوالي نيد تو بريفنت ايش؟ ادكشن، ممنوع نعمل ادكشن، يعني خلي رجلك بدك بقول لك كان المريض نيد تو بريفنت adduction، يعني ممنوع يخلي رجله المكسوره داخل الجسم، خليها بعيد عن الجسم. واكسترنال external rotation، فالمريض need to prevent انه نمنعه انه يعمل adduction ولا يعمل external ايش؟ external rotation، ممنوع يعمل external يعني يلف رجله للخارج، خليها رجله اصلا تكون بزاويه 90 درجه اللي هي الفوت تبعته، ممنوع يعمل
external rotation، ويكون نمنع الادكشن. تمام. هذه يعني قراءة عامة هيك فيتال ساينس زي في عنده بليدنج، زي عنده درينج، زي عنده كذا. سبيسيفيك للكبار السن. الكومبليكيشن للكسور، بما انه كسر في الفخذ، في عندك الشريان تاع الفخذ والوريد كبار جدا، فيصير معك نزيف هيموريج، ممكن شوك يدخل المريض. اموبيليتي ما يتحركش، انه الفخذ هذا العظمه كلها تتحركش كلها. اموبيليتي فيش حركه. delayed union او non union فيش التئام للعظام، فيش شفاء لها. aseptic necrosis femoral head deformity في المكان. هذه اشياء عامه للشبكه. هذه ممكن يستخدمها المريض. طبعا لو بده يستخدمها العكاز، بده يمسكه بالايد، يعني في الايد اللي هي او الرجل عند الرجل السليمه، ويخلي الرجل الثاني بدون عكاز. ممكن يستخدم الوكر هذا. ممكن في العكاز تبع اللي هو الثاني تبع اللي بتكسر رجليهم بيلبسوه. هذه هي البلاتين كيف بدخل. هي يعني كذا طريقه له. هي هذا كسر في انتركونتر، كيف يعملها. هي الثانيه، هي الثالثه. هذا الانترا كابسول، هذا اكسترا كابسول. تمام. هي كانيوليتد، هي ايش؟ هذا اكسترا كبسول اعتقد هيك انا. الفيمورال شيفت فراكشر، هذه كسر وين؟ هناك تعلمنا على الكسر في النك فراكشر من فوق. هذه هي، اما هي بقول انترا كبسول او بكون اكسترا كبسول. هذه الاكسترا كبسول. طب نيجي احنا على العظمه نفسها في الفخذ انكسرت، فيمورال شافت اللي هو الشافت تبع اللي هو الفيمورال، كسر في عظمه مين؟ الفخذ. لور ليج والفوت والهيب اكسرسايز لازم تعمل اللور ليج وللفوت القدم. انت الكسر عندك وين؟ في الفخذ. تمام، عظمه الفخذ. طب ايش دخل اللور ليج؟ ايش دخل الفوت من تحت؟ ايش دخل الهيب؟ لازم تعمل اكسرسايز لللور ليج وللفوت وللهيب عشان تمنع المصل تو بتسيف، تحافظ على المصل فانكشن، على وظائف العضلات، تمنع تيبس مفاصل العضلات وتحسن السيركيوليشن. فلازم وانت قاعد حرك اصابع رجليك، حرك الفوت، حرك الليج 100%. الامبيوليشن، اول ما الطبيب يقول لك تحرك تحرك. قال لك ويت بيرنينج اكسرسايز، اعمل ويت بيرنينج اكسرسايز. فيزيكال ثيرابي ممكن يحتاج علاج طبيعي. امبيوليشن يتحرك. ويت بيرنينج اكسرسايز حسب وصف الطبيب. اكتيف اند باسيف نيك اكسرسايز. باسف ممكن اكتف ما يعمل الحلقه بس انا اعمله للركبه. بيجن سون از بوسيبل تو بريفنت ريستريكشن اوف ذا، يعني حسب المستطاع عشان تمنع الكسر في الفخذه. ايش دخل النك؟ فانت حرك النك عشان تمنع تيبس في مفصل الركبه. هذا شكل الكسر. هيك هو الكسر، انواع الكسر في الميد وفي البروكسيمال في الديستال. النيسنج بروسس كير للهيب فراكشر. اول شيء اسسمنت للمريض كله، للبروبلم اللي عنده، للبين، فيتال ساينز، الكونشسنس، الشوك اللي عنده، الفايف بيز، البول موفمنت، المريض مقعد هذا ممكن يسموه كونستيبيشن، زود الهيدريشن، السكين كونديشن اللي صار مع بيد ألسر، انكزايتي، كوبينج. نيجي على الدياجنوز معروف. اهم شيء في الالم والكسور البين، اكيوت بين والامبيدد فيزيكال موبيليتي، ما بيتحركش المريض. اما الباقيين هم ناتجين عن القعده. السكين انتجريتي ناتج عن مين؟ ناتج عن بدريدن. والريسك فور امبيد يورينري اللي هو اليو تي اي، ريسك فور امبيد يورينري اليمينيشن، ineffective coping، risk for disturbed through process. كلها ناتجة. أهم شيء عندنا acute pain وembedded physical. إذا حليناهم الباقي بنحل حاله. في عندك collaborative إيش complication زي قلناهم hemorrhage، peripheral neurovascular dysfunction، DVT، pulmonary complication، pressure ulcer. ده كان كله قلنا. البلانج عندنا ريليف للبين. اهم شيء تقلل الالم، تخلي المريض خالي من الالم. تمام. والفانكشن للهب والعضلات، اعمل له اكسرسايز تمنع الكونتراكشن، تمنع تيبس المفاصل، تمنع قصر العضلات. هذا كله بدك تحافظ عليه، تخلي المريض ابسنس من الكومبليكيشن. انترفنشن قلل الالم، دي مسكنات. ممكن تراكشن، قلنا التراكشن بحسن شفاء، بسرع الشفاء، برجع العظمه لمكانها، بيمنع الحركه. فالتراكشن منيح قبل العمليه. لو انا بدي احرك مريض مع فراكشر في الهيب او في النك نفسها، اهم شيء تعامل معه جنتلي. حط مخده تحت عضو المكسور واحمل رجله من المخده. او انا كنت عندنا مريض في المستشفى معاه هيب فراكشر او نك فراكشر، كنت اشد رجله لبرا وارفعها. فانا لما بدي احرك المريض او ارفع رجله، بدي اتعامل كاني انا تراكشن، اشدها لبرا وارفعها لفوق، شد لبرا وارفع لفوق. هذا هو اشتغل معه كانه ايش؟ كانه تراكشن. واشتغل معاه بشكل جنتلي. سبورت اكستريميتي، يعني ارفع الرجل المكسوره، ارفعها على مخده عشان تمنع الاديمه. البوزيشن فور كومفورت، خليه في الموضوعيه المريحه له. كل شويه يغير البوزيشن عشان تمنع الالسر.
والترناتيف بين ريليف، يعني طرق ديب بريث اند كف، له المريض مساج دوكيومنيشن، له يعطيه ديب بريث اند كف، مسكنات. بروموت الفيزيكال موبيليتي، كيف تحسن الحركه. مينتين النيوترال بوزيشن للهيب، قلنا خلي الهيب في وضعيه النيوترال معتدله في 90 درجه. خلي المريض اللي عنده رجله مكسوره، اللي عنده فراكشر في النك، قلنا ممنوع يعمل اكسترنال روتيشن. خلي الفوت تبعته 90 درجه، لا هي يمين ولا هي شمال، ما تنيمهاش، لا خليها واقفه 90 درجه. مينتين ابدكشن اوف هيب، خلي الهيب ابدكشن، وقلنا ممنوع يعمل المريض ايش؟ الدكشن، ممنوع يعمل الدكشن، فخليه ايش؟ ممنوع يكون بعيد عن الجسم، خليه ايش؟ خلي المريض ابدكشن. نرجع شوي لورا، هنا ايش قال لك المريض بدك المريض بريفنت لمين؟ بريفنت يوجوال بريفنت الدكشن، تمنع الادكشن. ايش يعني؟ يعني خليه ابدكشن، تمنع الابدكشن يعني تمنع انه تخلي رجله قريبه من، شايفين هذه غلط، هذه روتيشن للخارج فغلط، انا اخليها زي هذه، شايفين هذه كيف الرجل 90 درجه، وخليها ايش؟ مش للخارج. فقال لك ان تمنع الادكشن، يعني تمنع خليها قريب من الجسم، تمنع الادكشن وتمنع الاكسترنال روتيشن. هذه هي عباره عن اكسترنال روتيشن وادكشن، انك تمنعهم، خليها بعيده عن الجسم وخليها ايش؟ 90 درجه. فقال لي هنا ايش؟ هذا كلام قلناه في النك فراكشر. اما في الفيمورال فراكشر قال لك انا ايش بلزمني؟ بلزمك انه انت ملك النيوترال بوزيشن او تخلي المريض ابدكشن يعني بعيد عن الجسم، يعني رجله المقصوره بعيده عن، يعني فتح حوضك، افتح رجليك، خليهم مش قريب من بعض. اضافه يعني ادكشن قريب من الجسم، اما ابدكشن بعيد عن الجسم، خلي الرجل المقصوره اللي فيها الفخذ المقصوره بعيده عن الجسم، ابدكشن. ايزومتريك كوادرا اللي هو نايم المريض يعمل كونتراكشن، انقباض واسترخاء لعضلات رجله. يوز ترابيز، هو نايم في فوق المثلث هذا في المستشفى موجود، يعمل تمارين بايديه ويرفع ظهره عليه عشان ايش؟ يمرن الجسم. يوز امبولاتوري ايدز، هي ادوات المساعده زي عكاز ووكر ايش زي هيك. كونسلتيشن وذ فيزيشن ثيرابي، ممكن مساعده من اللي هو العلاج الطبيعي. انترفنشن، بدنا يوز اسيبتيك تكنيك خاصه في الاوبن فراكشر، تمام، عشان نمنع اللي هو اوسومايلايتس. اسيبتيك تكنيك وذ دريسنج تشينج، لما اذا في له غير على الجرح سيبتك تكنيك. avoid and minimize استخدام الفوليكاستر، قدر المستطاع يا جماعه الخير بدنا المرضى كلهم مش بس هذا نتجنب استخدام الفوليكاستر لان تعمل لك مشاكل، سلسبول بتعمل لك يو تي اي، فاحنا نتجنب عدم استخدامها، لكن لو مضطر ممكن يستخدمها. اما اذا ممكن في يركب ايش؟ كوندوم، ممكن يتبول في جنيه، يتبول في اي وسيله غير الفوليكاستر ممكن استخدمها. سبورتنج كوبينج، اسمع المريض، بروفايد ريفرنس انفورميشن، يعني اعطيه معلومات عن حالته. encourage patient to express concern، هذه مهمه جدا، خلي المريض يعبر عن شعوره، مهم جدا. انا كناس اهم لي يعني اي سؤال انت تلاقيه مريض صار معه مشكله، اهم شيء انت كناس اسمع له، اسمع اكثر ما تحكي. احنا يعني وظيفتنا لسن، الاستماع، والدكتور قال في المحاضره في الشرح قال اي سؤال تلاقي فيه شيء دور على اللسن، استمع انت. سبورت كوبينج ميكانيزم اللي هي المواجهه. انكرج بيشنت تو بارتيسيبيت، يعني خلي المريض يساعد في يخدم نفسه قدر المستطاع، وقلنا العائله هي اكثر داعم للمريض. اورينت بيشنت، خلي المريض قاعد في المستشفى مش شايف ايش اليوم السبت ولا الاثنين ولا الخميس، خليها في اليوم الاكم، تاريخ المستشفى ايش اليوم، ايش هو الساعه كم، الظهر العصر المغرب شهر ايش احنا، خليه مدرك في الوقت كله. بروفايد بيشنت، خليه امان، حط له السايد ريل وما الى ذلك. عزز اللي هو مساهمه المريض في السيف كير، سيلف كير. الكاف اند ديب بريث، شجع ادكويت هايدريشن، سوائل بالزياده، ليش؟ هي السوائل تمنع الكونستيبيشن، بتخلي البلغم تمنع اللي هو الابر اللي هو التهاب الجهاز التنفسي، بتقلل اليو تي اي، بتخلي البول زياده، بتقلل اليو تي اي، وبتقلل الستون الحصوه، بتخلي الدم اقل لزوجه، بتمنع الدي بي تي، فمهمه جدا الهايدريشن. ابلاي هوس اللي هو كريب باندج، تمنع الدي بي تي. انكريج انكل اكسرسايز، حركه الانكل، وبيشنت اند فاميلي تيتشنج، علم وعلم عائلته. اخر موضوع عندنا الامبيوتيشن هو البتر. هذا الامبيوتيشن ممكن يكون امبيوتيشن سببه اما كونجينيتال او تروماتيك. كونجينيتال يعني مشكله عنده خلطيه سب امبيوتيشن. تروماتيك تروما، اكل له هوايه زي بانكشر شوت اللي هي بانكشر اللي هي طلقه ناريه في المكان، صار اي شيء بتر بسبب اصابه، او اي مشكله اخرى زي بروجريسيف بريفرال فازكولار ديزيز زي اللي هو دايبيتيك انسيبيداس. انفكشن في المكان، مالجنسي، التهابات، اي شيء ادى لبتر ممكن يعمل لك
نضطر نعمل باتر. امبيوتيشن از يوز، ليش احنا بنعمل امبيوتيشن؟ تقلل الالم، الاعراض، تحسن وظيفه العضو، سيف بيرسون لايف. لو صار معاه مريض تسمم غرغرينه ممكن تنتشر فوق جسمه، فانا بدي اقص المكان فيه غرغرينه عشان ايش؟ ما ينتشر لكل الجسم. فممكن احاول انا سيف للبيرسون لايف، او تحسن الوظيفه، او تقلل السيمبتومز. The health care team need to communicate. أنا كناس كهيلث تيم لازم نكون دائما بوزيتيف انرجي، قوة داعمة، إن نعطي المريض إيش؟ طاقة إيجابية يتحمل، ونصائح، وإنه كيف يعني نقوي اللي هو تقبل هاي الحالة للأمبيوتيشن، وخليه يتقبل حالته. الأمبيوتيشن في عندك سيرجيكال أمبيوتيشن اللي احنا بنعرفها جراحيا، أو تروماتيك أمبيوتيشن بسبب اللي هي تروما. الليفل أوف أمبيوتيشن في عندكم تو ليفل، اما بتكون above knee او below knee، اما بتكون تحت الركبه او اعلى الركبه. كومبليكيشن للامبيوتيشن معروف، هيموديش بعد الامبيوتيشن، انفكشن، فانتوم لمبين زي اللي اخذناه في لما شات الثدي صارت تحس الحلم ما بتاكلها، الحلم ما بتحرقها، فهذه هي الفانتوم لمبين بالاطراف. المريض مقصر رجله بيشعر انه اصابع رجله توجعه، الم، هذا الم حقيقي، ولكن الاعصاب بسبب انها انجرحت مع الامبيوتيشن فبحس انه لسه بتشعر انه ضايل لسه رجل، فبصير عندك ايش؟ فانتوم لمبين. فانتوم يعني خيالي، توهم، لكن هو مش وهم، هو الم حقيقي فعلا، لكن فيش عضو، وبحس انه رجله ضل موجوده. بقول لك انا نفسي يعني احك في رجلي، يعني رجلي موجوده، يعني هي مش موجوده، هي نرجع الاعصاب. او with mobility. النيوروما المكان اللي انا قصيت فيه الرجل، المكان اللي صار فيه بتر، صار نمو لبعض الاعصاب، كانت لك زي كتله عصبيه سموها ايش؟ النيوروما. فليكشن كونتراكشر، اذا كان البتر تحت الركبه فانت بتحركش الركبه، بس عندك تيبس في الركبه هذه وبطلت تتحرك. تمام. نيجي على الامبيوتيشن نيرسينج انتر مانجمنت، زي ما قلنا قلل الالم، خلي التر سنسوري بيرسبشن، الاحساس، عزز الوند هيلينج، عنده جرح المكان اللي قصنا فيه سوشر بدي دريسنج 100%، حسن البادي ايمج والسيلف كير. الفانتوم ليم بين، هذا قلنا الم فانتوم يعني وهم، اما هذا هو الم حقيقي، لانه الاعصاب قلنا متعوده انه لسه في عندها عضو تحت فيه اصابع، فما تعودتش على البتر. تمام. فهي بتاخذ اشاره كانه الوجع ضايل في العضو اللي تم بتره. فريكوانت كومبليكيشن اوف امبيوتيشن هم مين هذا؟ الفانتوم ليم بين هو ايش؟ هو من الكومبليكيشن اللي بتصير مع اغلب المرضى. كلاينت كومبليكيشن اوف بين، صار في موقع المكان اللي صار فيه ريموف للبارت، يعني العضو انا قصيت له اصابع رجليه فبيحس انه عنده اصابع والم في الاصابع اللي انقصوا. تمام. وهذا بيصير شورتلي افتر سيرجري. البين از انتنس بيرنينج فيلينج، حرقان، كراشنج او كرامبك، تقلص، بحس انه تقلص في العضلات عنده في المكان اللي تم بعته. صار كلاينت فيه بشعر انه ريموف بادي بارت از ديستورتد بوزيشن، يعني بقول لك انه رجلي في وضعيه مش منيحه، يعني هي في مثلا لها اكسترنال روتيشن، خليها في وضعيه، يعني والله لو سمحت اعمل لي رجلي كويس هيك. اما هو في شيء رجل، انت تضحكش عليه، يحكي له يا حاج انت رجلك كذا قصنا، او انت عارف هذا الم طبيعي، انت مش يعني مش غلط، انت ما انهبلتش، لا هذا الم طبيعي بيصير، الاعصاب انت مش يعني، اشرح له الحاله ليش بصير معاه الفانتوم لمبين. اللي هو المانجمنت للفانتوم لمبين، فانتوم لمبين ماست بي لازم انا اميزها، في شيء اسمه فانتوم لمبين وفي شيء اسمه ستامبين. الستامبين اللي هو الم في المكان اللي صار فيه قص، يعني انا قصيت مثلا من البيلوني عند الني ومكان قص ومكان القص في عندي الم، هذا بسموه ستامبين. اما الفانتوم بين هو الم في العضو اللي شلناه، يعني تحت انا قصيت له صار رجليه حس انه عنده الم في اصبع رجله الصغير، هذا بسموه فانتوم لمبين. اما الم في مكان القص الجرح واللي فيه سوتشر هذا طبيعي يصير فيه الم طبيعي، بسموه ستامبين. فتفرق بين الفانتوم لمبين والستامبين لانه بيختلف، كل واحد لها ايش؟ لها مانجمنت خاص فيها. ريكوجنايز، ادرك انه ذا بيشنت از ريال، انه هذا الم حقيقي، الم حقيقي. انترفيز وذ ذا ايش؟ امبيوتس اللي هو البتت، بتعارض يعني مع الامبيوتس، هو المريض اللي صار عنده بتت بسموه امبيوتس. تمام. some study، بعض الدراسات بينت لك انه الاوبويد اللي هو المورفين وقرايبها not effective، مش فعاله، مش فعاله not as effective، يعني مش قويه بشكل فعال for phantom limb pain زي ما هي فعاله للستامب بين. يعني انت اعطيها للستامب بين للالم في مكان البتر 100%، لكن للالم في العضو اللي تم بتره مش كتير فعال، بتقلل الالم ولكن بشكل اقل من ما هي بتقلل الالم في ايش؟ في الستامب بين. اذا هي الستامب بين 100%، الفانتوم بين مش كتير، هي فعاله بشكل كبير على الستامب بين، بشكل اقل على الفانتوم بين.
اذر دراج بيستخدموها لتقليل الفانتوم بين ملهاش علاقه في الموضوع، كالسيتونين، بيتا بلوكر، انتي كونفالزانت، انتي سبازموديك، هذه كلها ادويه ممكن نستخدموها. الاكسرسايز افتر امبيوتيشن رينج اوف موشن تمنع اللي هو بريفنت فليكشن كونتراكشن، بدك تعمل له رينج اوف موشن للمكان هذا، بارتيكولري للهيب وللني. تمام. ترابيز هو نايم على الطريق زي فوق السرير. فيرم ماترس فرشه منيح عشان تضلها رجله مستويه وفي النيوترال بوزيشن. براون بوزيشن خلي المريض ينام على بطنه، النوم على البطن كل 3 ساعات خليه ينام نص ساعه على بطنه، هي بتخلي الجسم كله معتدل، والعضو اللي صار فيه بتر بتخليه ايش؟ نيوترال بوزيشن. الليفيشن اوف لور ليج، المكان اللي صار فيه بتر ارفعه على مخده او حاجه عشان تقلل الايش؟ الاديمه والاشياء الثانيه. هذه هي المريض المعبث في البلوني، بسموها هذا اعتقد الفيجر 8، بيلفوها زي الفيجر. شايفين هيك؟ تيجي انت على هذا لفك لفه وامشي هيك لف، وبعدين شايفين هاي لفيت انا هيك لفه، وبعدين تعال بالعكس ولف زي الثمانيه بالضبط، لف ولف زي هيك عشان تقوي وتسكر الجرح. وفي لفه واحده تيجي وين؟ على خص المريض عشان تخلي اللفه قويه 100%. تمام. هيك ضايل هذه اخر شغله، اخر شغلتين عندنا هنا اللي هو ريهابيليتيشن نيد. ايش الاشياء اللي بيحتاجها المريض؟ بده دعم نفسي، سايكولوجيكال سبورت، بروستيسز فيتنج اند يوز، يعني تخلي المكان البتر مهيأ لانه ذاكر بطرف صناعي. سايكولوجيكال ثيرابي علاج نفسي، فوكيشن اوكيوبيشنال تريننج تعلموا على الوظيفه تبعته كيف يغير شغله، يوز اوف مالتي ديسيبلينري تيم ابروش، يعني وفريق بده يساعد كيف يتعامل مع الامبيوتيشن وبين تيتشنج. اما الكيل للامبيوتيشن اسسمنت، قيم الفايف بيز. انفكشن التغذيه 100% تكون، اذا عنده امراض مزمنه اخرى المريض دعم نفسي وستيتس. اما الدايجنوس معروف، اكيوت بين، ديستربن، السنسوري بريسكريبشن ظاهر تنتين، البين والسنسوري اللي هو الفانتوم بين. الباقيات بتغير شكل المريض، مشيته، حركته، يكون ميكانيزم، ممكن انجريفنج يعمل حداد المريض، سيلف كيب بتقل، امبارد فيزيكال موبيليتي. اما الكومبليكيشن معروف، الكومبليكيشن قلنا هيموريج، انفكشن، وسكن بريك داون. تمام. هيموريج انفكشن وسكن بريك داون. الميجر جول ان احنا نقلل الالم، نخلي المريض بعيد عن كل السنسيشن الثانيه. الووند هيلينج نحسن البادي ايمج، نحسن اللي هو الجريفنج بيسوس، ريستوريشن فيزيكال موبيليتي، ممكن نحتاج اللي هو علاج طبيعي، ابسنس اوف كومبليكيشن. اما الانترفنشن قلل الالم، اعطي المريض انالجيسيز. تمام. ميديكيشن، بريسكرايب، تشينج بوزيشن، بوتينج لايت ساند باج اون ذا ساوند ليمب، يعني العضو اللي صار فيه بتر بيحطوا زي محاليل تحته، ميه، اشي، بشكير لف حط تحت الرجل او جنب الرجل المكسوره تدعمها، يعني في الرجل صار فيها بتر. alternative ميثود زي التنس أداة بحطوها على المكان المجروح، بيستخدموها في المستشفى اليوم. بحطوها على المكان صار فيه بتر، بتعزز نمو الخلايا وبتسرع الهيلينج. او اي مكان فيه فراغ في الانسجه كتير بيستخدموها، بتعزز الهيلينج والخلايا. Pain may be expression of grief and altered body image. الألم ممكن يغير altered body image اللي هو شكل صوت الجسم. Promoting wound healing تعزز شفاء الجرح وتخليه بشكل جنتلي، تقلل limb shaping والأشياء، يعني يكون اللي هو الدريسنج بشكل جميل وبشكل 100%. Resolving grief and enhancing body image، كيف أنت تقلل الجريف الحداد وتعالج اللي هو البادي ايمج شكل الجسم. تكون الكوميونيكيشن جود كوميونيكيشن مع الميدكم، بوزيتيف كوميونيكيشن، كرييت اسيبتنج اند سبورتيف اتموسفير، يعني خلي ادعم المريض، انت دعم نفسه وقويه. بروفايد سبورت ولسن، اسمع المريض واحكي له فلان كان مو كذا وانت هو من فلان وهي زي هيك. انكرج بيشنت لوك ات فيل، يعني شجع المريض انه ينظر لمكان البتر ويساعدك في الغيار على الجرح، يعني مش انه يخاف انه يطلع مكان البتر، لا خليه يساعدك في انه يطلع على مكان الجرح ويشعر فيه وكذا. هيلب بيشنت انه ريلاستيك جول، انه المريض يعني ساعد انه ياخذ له اهداف واقعيه بعد حياته، انه مثلا هو قصف رجله، مش يقول انا يصير لاعب كره محترف، لا يكون له اهداف واقعيه. هيلب بيشنت انه يكون يرجع اللي هو انه يعتمد على نفسه والسيلف ستيم، السيلف كير بنفسه يعتمد على نفسه. ريفيرال تو كونسير، ممكن يحتاج اللي هو سبورت جروب من ناس وطبيب وفيزيوثيرابي وتغذيه. اما اكتيفيتي physical mobility proper position limb avoid abduction. هنا العكس، هنا في الاميوتيشن نتجنب الابدكشن ونتجنب الاكسترنال روتيشن. اما في الفراكشر بدك تتجنب الادكشن وتتجنب الاكسترنال روتيشن. هنا ايش؟ لا هنا بدك ممنوع الابدكشن، ممنوع يقرب رجله على داخل الجسم اللي فيها بتر، او اللي هو مين، الاكسترنال روتيشن خليها ايش؟ خليها internal rotation.
and flexion. هذا كله قلنا. آخر شيء عندنا هنا اللي هو turn frequently brown position، قلنا قدر المستطاع brown position. السيف ديفايس أداة مساعدة. range of motion exercise muscle strength exercise شد واسترخاء العضلات وهو قاعد. بري بروستيسيس كير اللي هو خلي رجله جاهز انه يركب طرف صناعي. بروبوت هاندنج مساج تاتش يخليه شاده وقويه تتحمل انه يركب طرف صناعي. هيك بكون الشابتر خلص. بس اخر شغله، انا يعني كنت في المستشفى شفتهم لما بيتعاملوا مع البتر، تمام، بيحاولوا من الرينج اوف موشن تعون العلاج الطبيعي. بيجي على الركبه مثلا كان عنده بيلوني امبيوتيشن، بيجي على الركبه بيضغط عليها بيقول له يلا ارفع ركبتك، ارفع لفوق. يعني بيحاول يضغط يعني يقوي الركبه، بيضغط على الركبه تحت وبقول له يلا ارفع رجلك، اعمل ايش فليكشن واكستنشن للعضو. صح مكسور فيش مبتوره، لكن في يمكن 10 سم من اللي هو من الساق تاع الرجل، فبعملها لها فليكشن واكستنشن فليكشن واكستنشن. بيجيب على عشان انا اقلل الفانتوم بين، بجيب المرايه وبخلي المريض يلعب الرياضه، يرفع رجليه ويحركهم واكستنشن وفليكشن للرجل اللي مش مكسوره، ويطلع على المرايه. لما يطلع على المرايه بتبين كانه بيلعب في رجلتين المريض مش رجل واحده، في تو قدم له، كانه فيش عنده بتر المريض. فبيطلع على هيك بيخلي بيضحك على الاعصاب وكانه رجله موجوده، فبيقلل هذا من الفانتوم بين. اللي حابب يطلع على النت يكتب اللي هو اعتقد ميرور ثيرابي، العلاج بالمرآة. خلي في الرجل السليمه يلعب تمارين ايش على المرآة ويطلع هو عينه وين تكون عينه على المرايه، بيلاقي على المرايه رجل حقيقي رجل على المرايه، فكانه له رجلتين المريض. فهذا بيقلل من الفانتوم بين. بيكون الشابتر خلص. ركزنا على الاشياء المهمه كتير واغلب مكرر الشابتر، ويعطيكم الف عافيه.